اجيو اليوم نوجدوا مع بعضياتنا بوشيار اللي كيجي مسفنج ومهوي، وشوفوا اللوين يا سلام. يلا ندوزوا المقادير وطريقه التحضير. 700 غرام ديال الفينو برو ديال مزيان اللي 100% طبيعي وبلا مواد حافظه، ومن القمح الصلب معاه شوية د الملحة، شوية د الخميره الفورية ومعلقة د العسل. كنبدا نجمع فيه بالماء دافي وانا كنجمع. واللي بغيت نقول لكم العجينة بالفينو برو ديال مزية ساهله، والاهم انها بلا force. غتقولي لي ام العربي علاش وصفاتك ولاو كاملين بالفينو برو ديال مزية؟ غنقول لكم لانه 100% طبيعي وبلا مواد حافظه ومن القمح الصلب، ووصفاته كتفكرنا بايام زمان، ايام الاهل ديالنا، جداواتنا، الامهات ديالنا، كان كل شيء كيصاوبوه لينا غير بالقمح. هذا علاش انا اختاريت الفينو برو ديال مزية. كنبقى كنجمع وكنرخف، كنجمع وكنرخف حتى كنحصل على واحد العجينة هكا مسفنجه. كنديرها في واحد le bol، وشوفوا ليا ما شاء الله، شوفوا العجين كيفاش دايرة. كنغطي عليه وغنخليه يخمر، وشوفوا ليا، شوفوا ما شاء الله القوام كي داير وكله منبل. وكيف قلت لكم الفينو برو ساهل في الخدمة يعني، وفي العجينة ديالو كديروا به اي حاجة بغيتوها. كنشكل كويرات، من بعد كنبسطهم ومباشرة في واحد المقيله اللي مرشوشه بواحد شوية ديال الزيت، وكنبدا كنطيب. شوفوا التنبال وما كياخذش يعني مجهود كثير باش نعجنوه. كنبقى كنقلب فيه من جنب لجنب او من جهة لجهة، وشوفوا ليا ما شاء الله كيجي مسفنج ومهوي، واللون الاصفر الذهبي يا سلام، وريحته ديال ايام زمان. هنا درت لكم مقارنة بين البوشيار ديال الفينو برو ديال مزية والبوشيار بالدقيق الابيض. ديال الدقيق الابيض كيجي مدقس وملستك، وشوفوا ليا.